ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة دايما يا رب. احنا دلوقتي بقى في فندق بارادايس. انا عملت لكم فلوج في الفندق وعامله فيديو بيه. اللي ما شافش الفيديو ده بجد يروح يتفرج عليه. مصوره لكم كل حاجه، مصوره لكم البول والبيتش ومصوره كل حاجه في الفندق، وقايله لكم كمان على الاسعار. بجد الفندق رائع رائع بجد يا بنات، جميل جدا. هسيب لكم اللينك الفيديو في الديسكريبشن بوكس، وروحوا اتفرجوا عليه. انا دلوقتي رايحه كده للبيتش. عايزه اقول لكم ان الواحد كان مخنوق جدا الكام شهر اللي فاتوا دول عشان كورونا، وكنا يعني ما خرجناش فتره طويله جدا. بس الحمد لله يعني الواحد طلع كل طاقته بقى في الكام يوم دول. طبعا خروج بقى وفسح بقى والاولاد وملاهي وبحر وبسين، يعني لا حاجات جامده جدا يعني صراحه. الواحد خلاص يعني الحمد لله اتمتع شويه، احسن طبعا من قعده البيت والخنقه اللي احنا كنا فيها دي. هاتي التليفون يا رنا، هات التليفون بتاعك. ده كده انا ماشيه عند البلاج في الشاطئ. انا كده جايه ماشي من عند البسين لغايه الشاطئ اهو. انا كده دخلت الشاطئ، انتوا شايفينه طبعا. اهو تحفه. صوريكوا البحر، صوريكوا البحر بقى اهو. بصوا الجمل. شفتوا مامتي لمت الاولاد كلها بتاعت البسين بتلعبهم. ما شاء الله ماما عملت حفلة في البسين.